كنت قاعد في امان الله حتى طلقت story في الانستا كيما عوايدي، نطلق 30 story في النهار. المهم يا جماعة دخلنا للمفيد. كتبت لي وحده قداه تسلك في اليوتيوب. اليوم يا جماعة حبيت نحكي لكم قداه يخلص اليوتيوب الجزائري في الشعب الجزائري. اللي normalement يا جماعة اليوتيوب حاجة كبيرة واليوتيوب يخلص بزاف سوارد، mais هنا في الجزائر اخوتي العكس، العكس تماما. المهم قبل ما نبدا في la vidéo، عندي بزاف ما قلت لكمش abonnez la chaîne، puisque رانا قربنا الربع على 100,000، الربع الدرع يا جماعة. abonnez خلونا نجيبو الدرع في اقرب وقت ممكن، وخلونا نبداو وما نتخاصوش في الفيديو تاع اليوم. خوتي لازم تسمعوني مليح، خاطر كاين ناس حاسبه اليوتيوبر مرفهين في الجزائر. خويا الله العكس تماما. What؟ امير كيف العكس تماما؟ نقول لكم العكس تماما يا جماعة، puisque هنايا في الجزائر الناس حقرب بالعين، الناس حاسبه اليوتيوبرز تدخل الكاش، تدخل الدراهم، الناس حاسبتنا مرفهين ملياردير ايلون ماسك. راك فهمت الجزائر. حبيت نوصل message برك بلي حنا اليوتيوبرز الجزائريين مش كيما اليوتيوبرز الباقيين، مش كيما اليوتيوبرز العرب الاخرين يا جماعة، because حنا رانا مطفرون، حنا خلص علينا cercle مش برك carré يا جماعة، راهي خلصت علينا خلاص جماعة. دوك تلقى ابو فله مثلا على ابسط مثال انه هو يوزع des iPhone ويوصل لخ، puisque كيما نقولوا حنايا الدخل تاعو يخليه يوصل يدير الحوايج هادو. بينما في الجزائر حبه فرماج ما تشريها لك، حوس ندير لك giveaway تمسخر بيا خويا العزيز. في الوقت انا تاع البقاء للاقوى، surtout اليوتيوبرز الجزائريين حرفيا يا جماعة باقيين هنايا لاجل لا شيء، لا شيء يا جماعة. حنا اللي قنواتنا صغار نمثلوا الطفلة هادي، واليوتيوب هو البالو يا جماعة، اقسم لكم بالله ان اليوتيوب هو البالو. شاك فدنا رحنا للبرزخ على طول. عليها اكثر سؤال يقلقني هو قداه تسلك، قداه تسلك يا جماعة. السؤال هذا يخليك تدخل في بعضه الى الابد، يجيك كابوس cauchemar في الليل، قداه تسلك قداه تسلك قداه تسلك. الناس beaucoup تقصي في نفس السؤال my friend، لاش تكون دخل بس شوية ولاش تكون دخل بزاف؟ ما رانيش راح نديكلاري قداه ندي من اليوتيوب، لاش ما نديش ولا ندي، مانيش حنديكلاري. المهم بدلوا السؤال يا جماعة، والحلقة الجاية ان شاء الله.